طويل. كثير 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 كثير. بدي اخرب بيته للحقير، انا صار لي سنين رابط منال، صار لي سنين رابطها. ليش انت بتعرف تربط؟ انا اللي بربط. قد ايه؟ قد ما بدك. كثير كثير كثير. اتركونا هلا من الربط، في 1000 منال غير هي المنال، واللي اخذ لك اياها بدبر لك غيرها. انا ما اكون بصحتك وعافيتك والبطة بفشيتك ما بمرقها هيك ساده. لا قالوا شو بده يتجوز امك مشان يصير عمك. إيه ما يطق ما بجوزه اياها الا اذا جوزني بنته منال. لك هلا شو بدنا بابو منال نحن؟ المهم عريس الغفلة، شو اسمه هذا بديع، شو اسمه؟ اسمه امي، اسمه ولك خراس انت، مين سألك؟ إيه اسمه عفيف. انا بفرجيه اذا ما بنيمه بالمستشفى ما بيكون اسمي هاني، انا هاني مو حي الله. اذا ضربك بوكس بيطير لك اللوج الفوقاني تبع اسنانك. اذا طالني بطولة. ما بيطولني، هو اللي بيطولة. هلا بفرجيك شلون ما بيطولني، لك انا هاني مو حي الله. ترحموا على عفيف يرحمنا ويرحمكم الله. اجروا. برنامج كل الناس، طلعت الكاميرا زيادة. يا ريتها كاميرا فيديو، كنا صورنا الاكل بياكل عفيف حشكو لبك. بدعو قديش صار عمرك؟ ما بعرف. عن جد قد صار عمرك؟ عن جد ما بعرف، انا من صغري هيك فلتان بالحواير. عن جد قد صار عمرك؟ بكفي 30. مناح، يعني حلا بقى تتكون؟ شو هي اللي حلا تتكون؟ شخصيتك، لإمتى امك بدها تضل تديرك مثل بلا ما نحكي، امرأة صغيرة تركب لك رسم؟ حيرتوني، إذا أنت حكيتي معي بتقلي أمي مو ناقص غير مرتك تركب لك رسم، وإذا أمي حكيت معي أنت بتقلي لي مو ناقص غير أمك تركب لك رسم، شو ساوي أنا؟ شو أعمل؟ شو أعمل؟ ما تعمل شيء ولا تسمع من حدا، مثل ما عم قلك أنا، خلي قرارك من راسك ولا تعمل غير بقلك عليه أنا. ماشي. بس. مرحبا يا اخ. جيت لحالك ولا الهوا رماك؟ شو هالحمامة؟ شوف يا حمامة تشخلية، شوفها شوفها شوفها. دم حمامة، حمامة بيضة رفت رفت فوق فوق راسي، حمامة بيضة. دير بالك ثاني مرة يعني لك شو قصتكم بهالحارة؟ بروح وبجي بلاقي واحد ملقح بالأرض، شو قصتك يا أخي؟ مرقت من جنب حيط، قال لي شوف الحمامة، قام ورجاني شو منظر. أكيد هذا الحيط، أكيد هذا هاني، فكرك عفيف. وأنا شو دخلني بهالقصة؟ شو دخلك؟ هذا هاني بيحبها لمنال، خربط فيه. قوم يا أخي قوم، قوم لأوديك على المستوصف. أهلا. لك إيه قوم، إذا سألوا عني قول لهم هلا برجع. الله يوفقك يا عفيف ويكثر من أمثالك. أنا الخرطوش تبع الفرشيطة. إيه ما عاد يقوم بشهر هذا إذا قام. ليش شو عملت لهم؟ ورجيته الحمامة وبنص راسه وبالعصاي. لك برافو عليك، فحل ابن فحل، طول عمري بقول عليك رجال. إيه لك منال ما حدا بياخذها غيري أنا، لو بدي روح 20 قتيل، لك أنا هاني مو حي الله. أنت مو 20 واحد بدك تروح، أنت بدك تروح 100 لأنك بهيم. ليش هيك عم تحكي معه؟ حط حالك محله، الولد ولهان، عشقان، هيمان. لو أنا محله بحط رجلي بظهرها برفسها رفسه بجيبها برا، مو بروح بقتل شب مثل طربون الحبا. هلا عفيف مثل طربون الحبا؟ ايه طول وقامه ونباله، مو مثلكم وريا على عيونكم، صفي دمي وانتم واقفين. لا يغرك تصرف عفيف، انت بتعرفه بيعطيك ابره بياخدها مسله، لكن نسيت شو عمل فيني؟ بتستاهلي لانك كنتي طمعانه فيه. على ايش طمعانه فيه؟ إيه ما كان حيلته النقلة. طمعانه بصحته وشبابه، مشان هيك هو مثل طربون الحبا. كان مثل طربون الحبا قبل ما هاني يصفقوا على راسه. ولساته، لانه هاني صمت واحد غيره. وعطوا بالكم ها، عفيف بحمايتي. لك مو قبل شوي كنت عم تنتخي وبدك تقوصه؟ قبل شوي كنت حمار وهلا فتحت. يبعث لك قتلك الزيت بالشباك، حمار ما بتعرف تضرب ولا شيء. لك انا هاني وبضل هاني وبكره بتشوفي. روح انقلع. قال ما عاد يقوم بشهر، قال هذا اذا قام. يا عفيف ويا ايقه ويا صرمايه عتيقه، رفسك بغل بسوق الهال بجيبك بالحريقه بالحريقه. شلون؟ بدلون، بس شو هالمسبات هي؟ تقل له اياها شوي، شو عم تغنجوا انت؟ لك لعيوني خالتي بهرة. عليك يلا. يا عفيف ويا جردون، لا لك طعم ولا لك لون، لنتفلك ضقنك نتف لو شفتك مارق من هون. اتركني يا عمي، اتركني نفسه، اتركني نفسه. طول بالك عفيف. لك انا جردون. خلص. لفوت لجوا لا بدنا نلم شعراتنا يا صهري. العمى الحب اصعب من عضة كلب، فوت لجوا. روح صهري روح. رح انتفلك دقنك نتف لو شفتك مارق من هون. بقص ايدي قص، بقصها قص اذا ما كان هاني من ذرية ابو تمام. وشو دخل شعر ابو تمام بهاني؟ لك هي موهبة طبيعية. هلا ابو تمام شاعر فهمان بيطلع معه شعر قوي، هاني اجدب بيطلع معه شعر جدبان، كله مارق. اي مسيك، ليش خليتني اكتبه؟ هلا بورجيكي ليش. رح انتف دقنك نتف لو شفتك مارق يا عفيف، لو شفتك مارق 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 من هون، رح انتف شعرك نتف يا عفيف لو شفتك مارق، لو شفتك مارق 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 من هون. تعي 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 تعي، لا تخافي لا تخافي، تعي لك تعي تعي حبيبي تعي، لا تخاف ما راح انفخك، انت منفوخ خالص. تعي تعي امشي معي، رح نفسك هالمرة. شيل شيل تعي شيل تاني، لحظة لحظة شوي. ايه هاني وبعدين معها؟ شو بعدين ما بعدين؟ احمد ربك اني انا منعني دكتور اضرب بايدي، ولكن طلعتك كف خليتك ب3 سنين ما تاكل كعكه. لك هاني الله. وهيك هيك بدي امي، بدك امك وهيك وهيك وهيك. فوت قدامي لشو؟ فوت قدامي يا امي يا امي. انت روحي على المطبخ، روحي. رزاق. عود انت شو بدك مني؟ بدي اعقدك وجننك لانك اخذت مني منول. اخذت منال ومشي الحال، شو بقدر بعمل لك يعني؟ طلقها. طلقها؟ ايه طلقها. طلقها بس بشرط. شو هو؟ بتقلي مين علمك تعمل معي هيك؟ خالتي بوران. اسمعوا لهاني. شو؟ بتشيل اسم عفيف وبتحط محله بوران، بتضل بتغني لها لشهر بطلق. شو قلت؟ انا ما بقدر بغير، بس بألف لك شهر جديد. ألف. بدك نقول لها بعرو بعرو؟ ايه. ويدقوا لها الاولاد على التنكه؟ يدقوا لها على التنكه. بتطلقها؟ طلقها. وعد شرف؟ وعد شرف. كثير؟ كثير. كثير كثير؟ كثير كثير. قد ايه يعني؟ لك قوم من خلقتي، قوم ورجيني شو بدك تعمل مع بوران، تحرك. طيب. بورانو بوراني. شو بدك ولا؟ نعمل غنية جديدة. يا بورانو يا فرقة، بدك ديك يا قرقة، بدي اكتب لك مكتوب لا في حبر ولا ورقة.